أهلا بكم. صحة الشعر بتعتبر مؤشر كبير على صحة الإنسان عموما، وبتدل قد إيه مقدار الشباب عنده. برضو شعر الإنسان من النواحي الجمالية جدا اللي بيهتم بيها الإنسان، وتعتبر وسيلة للتعبير عن شخصيته. فمثلا لون الشعر وتسريحة الشعر والحاجات دي لها تأثير كبير جدا على مظهر الإنسان، وأي حاجة بتحصل لشعر الإنسان دايما بتأثر في نفسيته. والنهارده هنتكلم عن موضوع الشعر الابيض اللي هو بيسموه عند لما بيجي للشباب الصغير بنسميه الشيب المبكر، ولما بيجي طبعا للكبار من بعد سن ال30 او فوق سن ال30 بنسميه الشيب العادي. هنتكلم النهارده عن اسبابه ببساطه شديده جدا، ثم ندخل على موضوع الادويه والعلاج، ولكن بعد الفاصل فابقوا معنا. اهلا بكم مرة تانية. بيقال ان الشيب مبكر اذا حدث قبل الاوان. فمثلا القوقازيين اللي هم بشرتهم البيضاء وشعرهم اصفر، لو حصل لهم الشيب قبل 20 سنة ده بعتبره شيب مبكر، لكن بعد كده بعتبره الشيب العادي. قد تعتبر ده سن صغير، ولكن هو في القوقازيين ده بيعتبر الوضع الطبيعي. لكن في الناس اللي من اصل افريقي لو حصل الشيب قبل 30 سنة ده بعتبره شيب مبكر، لكن بعد 30 سنة بعتبره الشيب العادي. في الجماعة الاسيويين بيعتبروا يعني 25 سنة ده الحد الفاصل بين الشيب المبكر والشيب العادي، واحنا كعرب نعتبر يعني زي الجماعة الاسيويين، فهنعتبر ان 25 سنة ده الحد الفاصل، وقبل كده اذا حصل شعر ابيض بنعتبره شيب مبكر، اما بعد كده بيعتبر الشيب العادي. ولكن الاثنين واحد، والاسباب بتاعتهم تكاد تكون متساوية، ولكن الفرق فيه يعني حدوثها مبكرا او بعد كده لاسباب تخص الانسان او قابلية كل انسان لوحده. يعني بعض الناس فكرت قالت لك ده في اسباب وراثية لموضوع الشيب والجينات والكلام ده، لكن احنا بحثت في الحقيقة لقيت ان يعني كل البحوث اجمعت ان حوالي من 6 ل 7% فقط هم اللي بيحصل فيهم موضوع الشيب المبكر ده بطريقة وراثية، ودول طبعا بيبقى علاجهم يعني صعب ولكن ليس مستحيلا. بيعتبروا او بيؤمنوا بقاعدة اسمها 50-50-50، وهي ان عند 50 سنة 50% من البشر لازم يكون شعرهم على الأقل 50% منه أبيض، وده يعني ده الوضع الطبيعي اللي بيحصل في المشيب عند الناس. طيب ازاي بيحصل الشيب؟ لكن قبل ما نتكلم على موضوع الشيب ده بيحصل ازاي، انا عاوزك بس تركز معايا، ويا ريت تقوم تعمل كوبايه قهوه وتيجي، لان الموضوع يعني مهم جدا ويخص ناس كتير، وكلنا هنتعرض له او كلنا تعرضنا له اوريدي. فيعني نبدأ بعد الفاصل التاني. اهلا بكم مرة تانية. الحكاية يا سيدي ببساطة ان محدش كان قادر يعرف السبب في الشيب لفترة طويلة جدا، طبعا لان الانفاق على الابحاث العلمية اللي من النوع ده بيبقى قليل جدا. البشرية ممكن تنفق بدرجة فظيعة جدا على اختراع سلاح ممكن يدمر البشرية كلها، سلاح نووي يدمر الناس كلها، لكن انها تنفق على بحث علمي يؤدي الى التخلص من الشعر الابيض ومن الحاجات دي، ده يعني ما بيفكروش فيه. بيسيبوا الناس بقى للدجالين والمشعوذين والجماعة الخلطات، ويقول لك حط بيبسي على قهوة وعجنهم مع بعض وحطهم على شعرك. طبعا يعني البيبسي ده المفروض يتشرب مش يتحط على الشعر، والقهوة ديت يعني مش دي الطريقة اللي تخش بيها في راس الانسان، والكلام ده المفروض انها تتشرب. الكلام ده لغاية ما جه مجموعة من الباحثين ربطوا بين 3 ملحوظات يمكن كلنا نعرفهم بس بيعدوا علينا مرور الكرام، وحاولوا يستنتجوا منهم ويثبتوا منهم ايه الميكانيزم اللي بيحصل بيه الشعر الابيض. اول حاجة الضغط العصبي والاسترس بيؤدي الى تسريع موضوع شيخوخة الشعر والوصول للشعر الابيض بصورة مبكرة، ودي يمكن معروفة جدا، وفي السينما يعني استغلوها كتير. والاستاذ توفيق الدقن يعني لما خطف يعني كان عاوز يخطف مراته وبعدين لقاها حماته اتفاجئ، يعني شاب يعني السينما يعني ادت للموضوع ده، وكان موضوع مضحك. طبعا الناس ما بتعجزش بالسرعه الرهيبه دي، والشعر بيشيب بالسرعه الرهيبه دي، بس ده السينما دايما تهول الامور عشان تبهرك. فيعني نرجو يا استاذ توفيق انك انت يعني تاخد بالك المره الجايه وما تخطفش حماتك. تاني حاجه لاحظوها ان الناس اللي بتستخدم الصبغه
كتير وبيستخدم ميه الاكسجين والعوامل المؤكسده ديت، شعرهم بيشيب بسرعه اكتر من الناس اللي عمرها ما استخدمت الصبغه. دي كانت الملحوظه الثانيه. الملحوظه، وطبعا احنا بننصح يعني ان الناس ما تستخدمش الصبغات اللي فيها ميه اكسجين او اللي فيها عوامل مؤكسده، ولا تلجأ للصبغات او تلجأ للصبغات الطبيعيه زي الحنه والكلام ده. ثالث ملحوظه لاحظوها ان المدخنين شعرهم بيشيب بمعدل اسرع من الناس الغير المدخنين. فجوهم قالوا طيب الثلاث عوامل دول كلهم بيعملوا ايه؟ الثلاث عوامل دول كلهم في اي انسان معروفين انهم بيزودوا العوامل المؤكسده، بيزودوا حاجه اسمها الشقوق الحره او الفري راديكال او الشوارد الحره، ودي عوامل مدمره وقاتله. فقالوا يمكن الحاجات دي تكون لها تاثير ضار على الخلايا المنتجه للون الاسود ده اللي هي اسمها خلايا الميلانين او الميلانوسايتس اللي موجوده في بصيله الشعر. فطبعا ده يعني نظريه، فعشان يثبتوها جوهم الجماعه دول اللي في البحث اللي انا هحطه لك هنا ده في سنه 2006، مجموعه الباحثين دول من بريطانيا ومن المانيا، راحوا جابوا عينه من بصيلات الشعر، راحوا لدكاتره التجميل قالوا له لو سمحت دكتور التجميل، الجلد اللي انت بتشيله زياده ده من فروه الراس عند بعض الناس اللي بيعملوا عمليات تجميل ادهولنا بسرعه وناخده مجمد تحت حاجه اسمها ليكويد نيتروجين سائل عند -80، ونقلوه بسرعه ونزرعه في بتر ديش وناخد بصيلات الشعر دي ونجرب عليها. ويعني ثبت فعلا بالتجارب عليها، جربوا ميه اكسجين وجربوا عوامل مؤكسده تانية، ثبت انها فعلا بتاثر وبتدمر خلايا الشعر اللي هي الميلانوسايتس دي وبتقتلها مع الوقت. فثبت ان العوامل المؤكسده اللي بتطلع شوارد حره بتقتل خلايا الميلانين المنتجه للون الاسود، وبالتالي الشعره بتنتج بيضاء من غير اللون اللي اتحط فيها. وعلى فكرة الشعر الأبيض لما ما بيلاقيش ميلانين بينتج يعني بيزداد معدل نموه، وبتلاقي الشعر أتخن وبتلاقيها أطول كده. يعني الشعر الأبيض دايما بتبقى مختلفة عن الشعر العادية في سمكها وفي طولها، والناس اللي عندهم شعر أبيض عارفين الكلام ده. طب بقى بالنسبة للناس اللي بتستخدم صبغة وبتستخدم أكسجين أو بتستخدم أو بتدخن، طيب الناس العادية ليه شعرها بيبقى يعني يبيض سواء بدري او سواء في السن العادي؟ دول ما بيعملوش حاجه. لو ان خلايا الميلانين نفسها هي بتدمر نفسها بنفسها. عمليه انتاج اللون اللي هو الميلانين دي عمليه معقده جدا بتتم داخل الخليه، وبينتج برضو عنها عوامل مؤكسده وميه اكسجين وشوارد حره بس بمعدل بطيء نسبيا. ولكن مع الوقت الشوارد دي والاكسجين والراديكال دي كلها بتؤدي مع الوقت الى انها تقتل خلايا الميلانين وتقضي عليها، ويحدث الشيب اللي بنشوفه ده في الانسان. نيجي بقى للعلاج. طبعا احنا عرفنا السبب دلوقتي، هنعرف ان معظم الادويه ومعظم العلاجات بتشتغل على موضوع الأكسدة والشوارد الحرة دي. أول حاجة بنستخدمها أو أول حاجة تستخدم في الموضوع ده وبتجيب نتائج عالية، وإحنا النهاردة هنتكلم عن الحاجات العلمية اللي لها نتائج يعني موثقة وبأبحاث علمية، بعيد عن الدجل وبعيد عن الشعوذة والتكسب والكلام الفارغ اللي موجود على النت واليوتيوب والناس يعني التجارات الفاشلة دي. أول حاجة فيتامين بي 5، فيتامين بي 5 أو اسمه كالسيوم بنتوسينيت، أو في بعض المستحضرات بيسموه بنتوسينيك أسيد. وده في مستحضرات طبية كتيرة جدا في منتجات معظمها في دول أجنبية، لأن احنا عندنا في مصر بنحط الكالسيوم بنتوسينيت ده كمكون بنسبة صغيرة في المالتي فيتامين، في يعني العبوات أو الأدوية اللي فيها يعني مكونات فيتامينات كتيرة. وطبعا ده كويس ان الانسان ياخد فيتامينات، ويا ريت تمشي على فيتامينات على طول يعني من بدايه فتره الشباب عشان تاخر موضوع حدوث الشعر، لان كل الفيتامينات مفيده جدا لموضوع الشعر. ففيتامين بي 5 وكالسيوم بنتوسينيت ده اذا استخدم بجرعه على الاقل 200 مللي جرام في اليوم، وطبعا هو موجود تجاريا زي ما هتشوف عندك هنا في بعض المنتجات دي هتلاقي جرعات بتاعته 500 مللي جرام، وده فيتامين مفيش اي مشكله منه، مفيش اي ضرر منه، واذا استخدم في خلال 2-3 بيبدا يرجع لك الشعر الى اللون الاصلي بتاعه.
تمام. وطبعا السعر بتاعه، يعني انا هحط لك هنا بعض المنتجات. السعر بتاعه عشان هو اجنبي بينزل مصر، السعر بتاعه بيتراوح من 400 ل 500 جنيه. لكن لو في شركه دواء عندنا رخصته، ده فيتامين مكمل غذائي، هينزل سعره بدرجه كبيره جدا. فانت بتطلبه ممكن من تروح لصيدليه تقول له انا عاوز الفيتامين بي 5 او الكالسيوم بنتوسينات، هو بيبدا يجيبه لك، يتعامل مع الاخ اللي بيجيبه مورد. وفي مواقع على النت ممكن تطلب فيها الحاجات المستورده ديت وتجي لك لغايه البيت عندك وتستخدمها. طبعا بتاخد كبسوله كل يوم تمشي عليه لمده 5 أو 6 اشهر لغايه لما يبدا الشعر الايه الاسود يطلع تاني. وعلى فكره موضوع الناس اللي تقول لك الشعر هيطلع في خلال ساعه وخلال ساعتين، دوره حياه الشعر نفسها عشان تنتج شعره جديده يعني على الاقل بنحتاج 6 اشهر. ده بالنسبه للبنتوسينيك اسيد او الكالسيوم بنتوسينات او فيتامين بي 5. في عنصر تاني مهم جدا لنمو الشعر والتلوين بتاعه وانتاج الميلانين، اسمه السيلينيوم. وده موجود عندنا في مصر في منتج بتنتجه شركة اسمه سيلينيوم ACE، وده منتج جيد جدا عبارة عن السيلينيوم، وده يعني انتي اوكسيدنت قوي جدا، معاه فيتامين A وفيتامين C وفيتامين E، معاه 3 فيتامينات كلهم انتي اوكسيدنت وكلهم مفيدين جدا. فعبارة عن فيتامين أ وفيتامين C وفيتامين E، كلهم لهم فوائد كبيره جدا مش للشعر بس، الحاجات كتيره. فطبعا بتجيب انت السيلينيوم ACE والعلبه بحاجه 40 جنيه من الصيدليه متوفر. ده منتج مصري متوفر في كل الصيدليات وبيتباع ومش ناقص ولا حاجه. تجيبه تاخد قرص كل يوم بعد الاكل، بعد الغداء او بعد العشاء، وده بتستعمله وتمشي عليه على طول. ثالث حاجة عندنا زيت الزيتون اللي هو البكر، زيت الزيتون الفيرجن اوليف اويل، وده طبعا من اكتر حاجات كل الناس عارفة ان موضوع زيت الزيتون مفيد للشعر ومفيد لقشر الشعر وبيغذي بصيلات الشعر. وزيت الزيتون ده مليان مواد كلها انتي اوكسيدنت، مليان مواد بيسموها البولي فينوليك. تمام. المواد دي كلها يعني في القاعدة بتاعة الزيت دي، اما بتدلك فروه الراس بالزيت بينزل المواد دي كلها تمتص وتوصل لبصيلات الشعر وتبدا تحيي خلايا الميلانين تاني وتبدا تزود من كميتها ويبدا الشعر ينتج تاني باللون الطبيعي بتاعه. رابع حاجة ودي فيتامين برضو بس طبعا مش واخد رقم، ما هواش من ضمن مجموعة فيتامين بي، اسمه بارا امينو بنزويك اسيد ومشهور جدا باسم بابا، موجود يعني اسم بابا BA، وده يعني من فيتامينات برضو جرعته 500 مللي جرام، وفي منتجات كتيرة له على النت. للأسف برضو مفيش شركة بتنتجه في مصر يعني باسمه كده لوحده، ممكن يتحط مع بعض الحاجات المكملات الغذائية. فبرضو انت يا اما بتطلبه عن طريق النت او بتروح للصيدليات المشهورة وتقول له انا عاوز البابا دوت، بتجيب صورته معاته وهو بيجيبه لك. وبرده السعر بتاعه بيتراوح بين 400 ل 500 جنيه وجرعته برده 500 مللي جرام، وده لقوه في خلال شهرين بالظبط. استعمله مده شهرين بيبدا الشعر الاسود يطلع وبكثافه وما بيسيبش ولا شعره الا ما بيخليها ترجع للونها الاسود تاني. ومنتجات منه كتير على النت يعني بالعشرات الشركات بتنتجه نظرا لاهميته. وتجرب ده الحاجات دي كلها في ابحاث ومتجربه على مرضى ومتجربه على ناس، وما هياش ايه يعني كلام دجل ولا كلام شعوذه. نيجي بقى الحاجه يعني اذا فشلت كل هذه الاشياء وخصوصا في جماعه كبار السن، بنديهم حاجه اسمها ريكومبيننت جروس هرمون، اللي هو هرمون النمو بجرعات مش عاليه، ودي يستحسن تكون تحت اشراف طبي، وطبعا بتاخد وقت يعني من 6 ل 8 اشهر. وطبعا الجروس هرمون ده انا اتكلمت عنه قبل كده، وهحط لك يعني اللينك بتاعت الحاجات اللي انا قلتها والحلقات اللي انا قلتها عنه، لانه هو مفيد في حاجات تانية كتير، بينشط المناعه ويعيد احياء غده الثيرويد ولوهن العضلات. والجروس هرمون في موضوع الشعر ده يعني شور بيرجع الشعر الى اللون الاسود، ولكن طبعا هناك بعض الاعراض الجانبيه، فلذلك انت لازم تستشير طبيب قبل ما تستعمله. بيرجعه ضروري للشعر وكثافة الشعر، وبيخلي الشعر يرجع كثيف تاني، وسمك الشعر، ومفيد جدا لموضوع الشعر ده. ولكن لازم الأول تستشير دكتور، لأن ده دواء ما هواش مكمل غذائي، فلازم تكشف الأول عن دكتور جلدية وتستشيره في إنك تاخد الجروس هرمون. الجروس هرمون موجود في مصر حقن، هو بيتاخد حقن ما هواش راس ولا الكلام ده.
أربع وحدات بتنتجه شركة اسمها سيديكو. الحقنة دي ب165 جنيه. فيعني ينصح باستخدامها فقط باستشارة طبية. في كمان الفلوكسيتين او الدواء بتاع الاكتئاب، او اسمه بروزاك او فلوزاك او اخرين يعني له، وده طبعا ملوش دور كبير، ولكن هو احنا قلنا ان موضوع الشيب ده بيبقى فيه عنصر نفسي له، ده الضغط العصبي والاسترس العصبي. فبينصحوا مع العلاجات اللي احنا بناخدها دي ناخد فلوكسيتين علشان يقلل من الاسترس والضغط العصبي. ده دواء بتاع اكتئاب. لو انت نفسيتك سليمه خلاص مالكش دعوه بيه، ما تاخدوش. هو تاثيره ضعيف جدا جدا على موضوع تلوين الشعر ده، ولكن هو تاثيراته النفسيه لعلاج الاكتئاب، علشان الاكتئاب ممكن ياثر على موضوع الشيب المبكر ده ويزود منه. بعد كده في بقى حاجه حديثه هي لسه ما نزلتش الاسواق، لذلك انا خليتها للاخر. هم بقى يعملوا ايه دلوقتي؟ جابوا الماده الصبغ الاسود اللي اسمها ميلانين. دي صبغه سوداء طبيعيه اللي بينتجها الشعر، مش حاجه صبغه يعني كيميائيه ولا مواد مؤكسده ولا حاجه. وبقى يحملوها على ماده دهنيه اسمها اللايبوسومز. اللايبوسومز ديت عندها قدره على انها يعني تنفذ من خلال الجلد بتاع الشعره وتخش لغايه ما توصل للبصيله من تحت وتوصل لجدر الشعره، وتدي الميلانين للشعره زي بالظبط خلايا الميلانين ما كانت بتدي الميلانين للشعر. فيبقى احنا كده مش محتاجين خلايا الميلانين، نحط اللايبوسوم ده في الميلانين، وده عباره عن حاجه هتدلك بيها للشعر، هيمتص ويدخل الى خلايا الشعره ويطلع مع الشعره وينتج شعره تانية لونها. والحاجه دي قربت يعني تنتج، وقربت لموضوع الكوميرشاليزيشن وموضوع التجاري. ده كلامنا النهارده عن موضوع الشيب والشعر. وقاكم الله كل سوء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.